وهاي القعدة احلى قعدة واحلى صيد، ولو اليوم مو شي، اليوم الصيد شوية مو شي. احلى قعدة واحلى صيد، ومكانكم خالي اخواننا الجروب. هاي غراضنا، ترمزنا، ومينا، ليدرات العلفة. هاي شلون راويكم الصيدات اليوم، والله مو شي الرزق لاني سمكية فيها كيلوين تقريبا، ولاني صغار وياها. والله اليوم شو ما تاكل زين، ما تاكل زين. سمكية ام الكيلوين بالنسبة لاراتنا. هذا الحساس الاوتوماتيك، صدق طبعا السمكية صدق هديك. مكانكم خالي وربي يرزق الجميع. اخوكم من كربلاء سيد سيف، وربي يرزق الجميع بحق محمد وآل محمد. تحياتنا للجروب، كابتن رضا ميرزا وجميع اعضاء الجروب.